لنا شرف استضافة كأس العالم. تعرضت قطر إلى حملة غير مسبوقة لم يتعرض لها أي بلد مضيف، وقد تعاملنا مع الأمر بداية بحسن نية، بل واعتبرنا أن بعض النقد إيجابيا ومفيد يساعدنا على تطوير جوانب لدينا تحتاج إلى تطوير. ولكن ما لبث أن تبين لنا أن الحملة تتواصل وتتسع وتتضمن افتراءات وازدواجية معايير، حتى بلغت من الضراوة مبلغا جعل العديد يتساءل للأسف عن الأسباب والدوافع الحقيقية من وراء هذه الحملة. مونديال الاستثناء لقطر ولكل العرب عام 2010 في مدينة زيورخ السويسرية بمقر الاتحاد الدولي لكرة القدم. قام أعضاء الاتحاد بالتصويت للدول المتقدمة بملف تنظيم نهائيات كأس العالم 2022. أعلن جوزيف بلاتر فوز قطر كأول دولة عربية وأول دولة في الشرق الأوسط تنال شرف تنظيم كأس العالم 2022. اهتمت دولة قطر بشكل كبير في المنشآت الرياضية، حيث قامت بإنشاء أفضل الملاعب على مستوى العالم، 8 ملاعب بتصميم مميز جدا يظهر فيها التراث العربي بشكل ملفت وجميل. ملعب خليفة الدولي هو أول الملاعب الجاهزة في مونديال قطر، يتسع ل40 ألف مشجع، ويعد الملعب مهد الرياضة في قطر. تم افتتاحه عام 1976. الآخر ملعب الجنوب. يتميز ملعب الجنوب بواجهته الخارجية المستوحاة من تموجات أشرعة المراكب التقليدية التي حملت الصيادين والغواصين قديما إلى عرض البحر طلبا للرزق وبحثا عن اللؤلؤ. وتبلغ الطاقة الاستيعابية لملعب الجنوب 40 ألف مقعدا، وهو من تصميم المهندسة العراقية الراحلة زها حديد. ملعب المدينة التعليمية يعرف بجوهرة الصحراء، وقد استلهم تصميم هذا الملعب من تاريخ العمارة الإسلامية الغني بالفنون الفريدة، حيث تتزين واجهة الملعب بمثلثات تشكل نماذجا هندسية ماسية الشكل يتغير لونها حسب زاوية سقوط أشعة الشمس عليها. يتسع أيضا ل40 ألف مشجع. ملعب أحمد بن علي. تتزين الواجهة الخارجية لهذا الملعب برموز تشير إلى الترابط الأسري في المجتمع القطري، وأخرى تجسد جمال الحياة الصحراوية وطبيعة الحياة البرية فيها. ويجمع كل هذه الأنماط والرموز درع يرمز إلى القوة والوحدة والولاء والانتماء. يتسع هذا الملعب ل40 ألف مشجع أيضا. ملعب الثمامة. تصميمه مستوحى من القحفية أو القبعة التقليدية التي يعتمرها غالبية الرجال والصبية في أنحاء الوطن العربي. يرمز تصميم ملعب الثمامة إلى عنصر الشباب في قطر ودوره البارز في المشهد الرياضي العالمي، وهو يجسد التقاليد العربية. ويتسع الملعب ل40 ألف مشجع. ملعب البيت. يتميز ملعب البيت بتصميم فريد يجسد الثقافة العربية وتقاليدها الأصيلة في أبهى صورها، إذ يشبه شكل الملعب بيت الخيمة التي يسكنها العرب قديما. ويتسع هذا الملعب ل60 ألف متفرج تقريبا. ملعب 974. تعود تسمية هذا الملعب إلى عدد حاويات الشحن البحري المستخدمة في بنائه، وإشارة إلى رموز الاتصال الدولي الخاص بدولة قطر. يضع هذا الملعب معايير جديدة في فضاء استدامة البطولات والفعاليات الكبرى. يتسع هذا الملعب إلى 40 ألف مشجع، ويعد هذا الملعب أول ملعب قابل للتفكيك الكامل في تاريخ المونديال الكروي. ملعب لوسين يعكس هيكلة وواجهة النقوش بالغة الدقة على أوعية الطعام والآنية وغيرها من القطع الفنية التي وجدت قديما في أرجاء العالم العربي والإسلامي خلال فترة نهوض الحضارة في المنطقة. يمتاز الملعب بتصميم مستقبلي يعكس طابع المدينة، ويتسع ل80 ألف متفرج. مونديال كأس العالم في قطر استثنائيا والأفضل على الإطلاق حسب رأي الكثير من المختصين. القطاع السياحي في قطر سيمر باختبار كبير، حيث البلاد تستعد لاستضافة 1.5 مليون شخص من محبي كرة القدم طوال 29 يوما.
الاستعدادات تجري منذ 12 عاما لهذا الحدث الكبير الذي سيكون بالنسبة لها فرصة اقتصادية كبيرة. منذ الإعلان الرسمي عن تنظيم البطولة، المسؤولين في دولة قطر أكدوا على أن كأس العالم في قطر هي تمثل كل العرب. المونديال سيكون إنجازا حقيقيا من كافة الجوانب لما يحمله من إرث مستدام للأجيال المقبلة في قطر والدول العربية. العالم ينتظر بشغف هذه البطولة الاستثنائية في قطر. ورغم حملات العداء والكراهية تجاه دولة قطر والعرب، ها هي قطر على أتم الاستعداد والجاهزية لتنظيم أفضل مونديال في تاريخ كرة القدم.